السلام عليكم، معكم شعيب مطعم الاصيل. اليوم ارتأيت اني نوري لكم ثلاث اطباق سرفاهم le même serveur، le même diamètre تاع البلاطو اللي هو 60 سنتيمتر، ولكن الوزن يتبدل والسعر يتبدل حسب نوع السمك المختار والكميه تاعو. وعلاش حنا نخدموا الحوت ميزان ماشي ب les formules؟ اول سبب انه الزبون يختار السمك اللي يحب ياكله هو، يعني كاين اللي ما ياكلوش كرافات، كاين اللي ما ياكلش ال rouget ويلقاه في البلاطو تاعو، ولا يحب ينحيه، يحب يبدلو، تسمى ياكل الزبون واش يحب هو. السبب الثاني انه يختار les quantités اللي يحب، يعني يجي لي يقول لي زوج rouget، زوج حبات كرافات، حبه كالامار، ما عنديش اشكال، ياكل قد ما يحب، يعني ما يكلفش نفسه فوق طاقته وياكل un peu de tout، يذوق من واش حب. ثالث امر، وهذا اللي ناكد عليه، يقدر يعرف الثمن تاعو قبل ما يقعد في الطابله، وحبذا لو يدومونديه في ال présentoir قبل ما يقعد، هكذا يحب يزيد يحب ينقص كيما يتساعدوا. في الاخير مرحبا بكم، نحبوكم كاع، نتهلاو فيكم كاع على قدر المستطاع. السلام عليكم. السلام عليكم، معكم شعيب مطعم الاصيل. بداية لازم تعرفوا خوتنا بلي هاد la vidéo الغاية منها ليس التبرير، جيت ندردش معكم وفقط، لأنني لست مجبر باش نبرر لا أسعاري ولا حتى حاجة. اللي يتابعوني ويعرفوا واش راني ندير راهم على بالهم باللي dernièrement حطيت فيديو فيها un plateau تاع poisson يدير 4 ملايين ونص. الغاية من هذيك la vidéo ما كانتش الاشارة، وانما كان سبر لاراء الناس، بما انه الموضوع كان جد حساس et polémique، طلع حتى المليون vues في les trois réseaux sociaux، والامر ليس بغريب. الفيديو استخلصت منه ثلاث امورات مهمة. اولاها انه المواطن الجزائري ما يقدرش يتقبل فكرة انه كاين ناس تقدر تفطر بشهريه تاع انسان اخر، sachant que باللي ربي من اللي خلق الارض ومن عليها مخلوق فيها الفقير والغني، يعني نظام الطبقية كان من بكري ماشي حتى لدركا. ثاني امر، كاين ناس تكومباري القدرة الشرائية تاع هنايا en Algérie مع البلدان الاوروبية وترجع لك هذه اوروبا جنة. par exemple langouste en Europe ولا en France en particulier دير entre 80 حتى 100 اورو في ال poissonnerie، ماشي même pas في un resto. اما فيما يتعلق بكلمه غالي، فما نقدروش jamais نقدروا نقولوا كلمة غالي بلا المضاف اليه، يعني غالي par rapport à la qualité، par rapport aux autres restos، par rapport le marché algérien، par rapport le marché mondial، par rapport للقدرة الشرائية. ما تقدرش تقول كلمة غالي هكذاك برك وحدها. وانا من باب الفضول ندخل les pages تاع تونس ولا تاع المروك ولا تاع l'Europe ولا ونشوف عندهم، حتى عندهم يقولوا الاسعار غاليه، لانه السعر généralement يتعلق بالقدرة الشرائيه. معناتها un Italien ما يقدرش يكون ماشي لاحق باش ياكل un plat spécial. كاين طلياني ماشي لاحق، وكاين اسبانيولي ماشي لاحق، وكاين français ماشي لاحق، وهذه في le monde entier. اما الفئة الاخيرة، هذوك اللي لعبوها مارقين، يقول لك 4 ملايين نزيد مليون ونروح نجوز vacances في تونس، ولا يقول لك انايا ب 100 اورو نروح في ماليزيا ولا شغل. à chaque fois يحب ياكل الانسان الحوت لازم يروح لتونس باش يدير l'affaire وياكل الحوت moins cher، شغل رايح للشواي تاع الحومه، ولا شغل هادي تونس دارو رايح جاي. soyons logiques يا ناس. انسان انا نحب ناكل الشوا، والشوا بنين في عين ولمان، ثم نروح لعين ولمان ناكل شوا باش نولي à chaque fois نحب ناكل شوا نروح لعين ولمان. الواحد راهي في قلبه يروح يضرب المصور والقطايع والمسلان عند خونا مشاوي شاف قادر، وهنا غير في مسيله والله ما قدرنا نروحوا. الله يجعل الخير وخلاص. الانسان باش يروح voyage لازم يورغانيزيه، لازم وقت، لازم كذا، لازم يسمح بزاف شغالات. انت تقول لي الحوت في تونس رخيص، روح à chaque fois تحب تاكل الحوت في تونس روح. المهم كان دردشة خفيفة ظريفه، هضرنا تكلمنا بالمنطق و la logique، ما فيها لا عتاب ولا لوم ولا حتى حاجه. ماني زعفان، وان شاء الله انتو تانيك ما تزعفوش عليا، parce que حنا نحبكم كامل ونتهلاو فيكم على قدر المستطاع. السلام عليكم. الله مع خويا سفيان. اليوم الفيديو في النهار ان شاء الله، ال saumon، الكالامار، ال rouget، les dorades، ال loup de mer، زيد langouste grillée gratinée، ال merlan، ال crevette، espadon، ومنا ال dorade، ال merlan، espadon، saumon، الكالامار، الوجوه النيرة ما شاء الله. مرحبا بكم.